الآن سيكون عرضنا إن شاء الله تعالى مع الأستاذ الدكتور أحمد نصري رئيس شعبة الدراسات الإسلامية في كلية الآداب والعلوم الإنسانية. هذا رئيس يعني لولايات وليس لولاية أو ولايتين، يعني أنا أعرفه رئيسا من زمان، يعني هذا من على عادة كثير من الرؤساء يعني. الأستاذ أحمد نصري باحث في الدراسات القرآنية، يشتغل أساسا من بين ما يشتغل به بالاستشراق في الدراسات القرآنية، وله كتابات في هذا الموضوع، آراء المستشرقين الفرنسيين في القرآن الكريم، استدراكات على ترجمات المستشرقين الفرنسيين لنصوص القرآن الكريم، بحوث في الاستشراق المجال والمآل. نسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفع به وأن يبارك فيه. عرضه بعنوان المقاصد التربوية للقصص القرآني، قصة لقمان الحكيم نموذجا، فليتفضل مشكورا مأجورا. مرحبا. شكرا سيد الرئيس. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وآله وصحبه ومن والاه إلى يوم الدين. الحضور الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يطرح موضوع المقاصد التربوية للقصص القرآني قصة لقمان الحكيم نموذجا منهجا مقاصديا في التربية، صممه وابتكره لقمان الحكيم بحكمته، تناول فيه بشكل منظم قواعد التربية ليقدم فائدة كبيرة لكافة الآباء والفاعلين التربويين. ذلك أن من مقاصد التربية الكبرى إعداد الفرد إعدادا صالحا يعيش حياة اجتماعية سوية والارتقاء به إلى ما هو أحسن وفق معايير محددة سلفا. وقد نهج القرآن الكريم عدة أساليب لتوجيه السلوك البشري وتهذيبه، منها التربية بالقدوة والتربية بالموعظة والتربية بالقصة وغيرها. وحين نتأمل بإمعان شديد في موعظة لقمان الحكيم لابنه نجدها تجمع بين أسلوبين للتربية. الأسلوب الأول التربية بالقدوة الصالحة، المتمثلة هنا في شخص الواعي لقمان الذي أتاه الله عز وجل الحكمة، حيث صارت له صفة مميزة وعلامة بارزة يشرف بها. يقول عبد الله بن عمر رضي الله عنهما: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لم يكن لقمان نبيا ولكن كان عبدا كثير التفكر حسن اليقين، أحب الله فأحبه فمن عليه بالحكمة. والآية الكريمة تعيد ذلك: ولقد آتينا لقمان الحكمة نشكر لله. والحكمة هي الصواب في المعتقد والفقه والدين والقول في قول، وقيل هي الفهم والعلم والتعبير، وقيل هي العقل والفقه والإصابة في القول في غير النبوة، وقيل هي عبارة عن توفيق العمل بالعلم، فكل من أوتي توفيق العمل بالعلم فقد أوتي الحكمة، وقيل هي متابعة الطريق من حيث توفيق الحق لا من حيث همة النفس. وبهذه الصفة التي تحتمل كل هذه المعاني يكون لقمان مؤهلا بدون شرط لأن يكون قدوة صالحة للاتباع والاقتداء. الأسلوب الثاني أسلوب الموعظة، لما حكاه القرآن على لسان لقمان من عظات لابنه بقوله: وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه. والوعظ هنا للتعليم لا للتبليغ، لأن لقمان ليس نبيا حتى يكلف بالتبليغ، فجاء وعظه تذكيرا بالخير كله بأسلوب رقيق جمع فيه بين فضائل الدين والآخرة ومكارم الأخلاق في الدنيا، حيث اشتمل على 8 أوامر و4 نواهي و7 علل وأسباب. أما الأوامر فهي الأمر ببر الوالدين، الشكر لله وللوالدين، مصاحبة الوالدين في الدنيا بالمعروف، اتباع سبيل الأنبياء والصالحين، إقامة الصلاة، الأمر بالمعروف، الاعتدال في المشي، خفض الصوت. وأما النواهي فهي النهي عن الشرك، النهي عن المنكر، النهي عن تصعيد الخد، النهي عن المشي مرحا. وأما التعليلات والأسباب فهي: ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه، ومن كفر فإن الله غني حميد، إن الشرك لظلم عظيم، إلي المصير، إلي مرجعكم تعملون، إن الله لطيف خبير، إن ذلك من عزم الأمور، إن الله لا يحب كل مختال فخور، إن أنكر الأصوات لصوت الحمير. هذا نموذج فريد في التربية، ومنهج كامل وشامل لتهذيب سلوك الفرد والبحث عن عناصر الخير الكامنة فيه، قصد القيام بدوره الكامل في الحياة بإعمار الأرض وأداء الأمانة التي ائتمنه الله سبحانه عليها ودعاه إلى رعايتها وحفظها على الوجه المطلوب. لقد بدأ لقمان الحكيم موعظه لابنه بأعظم وأخطر شيء في وظيفة الرسل والأنبياء، وهي الدعوة إلى توحيد الربوبية والعبودية للواحد الأحد الفرد الصمد. فنهى ابنه عن الشرك حتى تنكشف أمامه أنوار الهداية،
وبين السبب: إن الشرك لظلم عظيم. لما هو ظلم عظيم؟ لأنه وضع للعبادة في غير موضعها، ولأنه حجر على العقول وشلل للتفكير وفساد للفطرة. فلهذا ثار القرآن ثورة عنيفة ضد الشرك والكهانة والوساطة، وقضى على جميع مظاهر العبودية لغير الله، وحرر العقول وطالبها بالنظر والتدبر، وجعل الصلة بين العبد وخالقه مباشرة. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان. وجعل المساجد لله حتى لا تكون فيها مظنة كهانة ووساطة أو قرابين، وأن المساجد لله فلا تدعو مع الله أحدا. فالنهي عن الشرك بالله والدعوة إلى توحيده في السبيل هي السبيل الوحيد إلى تحرير العقول والأساس المتين في استقامة أي بناء أو عمل، كما يقول محمد طاهر بن عاشور: إصلاح العقيدة أصل لإصلاح العمل. فعلا إن غرس العقيدة الصحيحة في الولد منذ نشأته هو الطريق الأمثل حتى يفتح عينيه على أوامر الله. فهذه دعوة لجميع الآباء أن يهتموا بتربية أبنائهم منذ الصغر بأصول التربية الإيمانية، استجابة لأمر الله القائل: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا، أي أن يأمرهم بطاعة الله وينهاهم عن معصيته، وأن يقوم عليهم بأمر الله يأمرهم به ويساعدهم عليه، فإذا رأى لله معصية ردعهم عنها وزجرهم عنها. ولا ننسى أن للعبادة مقاصد تتلخص إجمالا في هدفين رئيسين: هدف أصلي وهو الذي شرعت من أجل العبادة، وعليه خلق الله الخلق وعمر الكون وأوجد الموجودات، وهذا لا تراعى فيه حدود النفس، لأن العبادة أولا هي حق لله على عباده أخذه على أنفسهم وأشهدهم عليه يوم أن خلقهم. ثانيا لأنه أيضا عز وجل أهل العبادة والمستحق لها دون سواه. ثالثا لأن العبادة شكر لله على نعمائه وتعظيما له على آلائه، لأنه ممتن بأعظم وجوه الإنعام متفضلا بجميعها على خلقه. الهدف الثاني المقاصد الثانوية، ومعظمها يرجع إلى وجوه وردت الإشارة إليها في القرآن والسنة، وفيما يلي الإشارة إلى بعضها. أولا بالعبادة يحصل انشراح الصدر وتفريج الكرب والتوطين على الصبر. ثانيا ما تورثه العبادة من التقوى والاستقامة وصلاح النفس والسعادة في الدنيا والآخرة بنيل أعلى الدرجات. ثالثا إن العبادة سبب تنال به محبة الله والقرب منه، ومحبة الله هي علامة توفيق العبد في كل ما يفعل. وتأتي بعد هذه الموعظة الوصية بالإحسان إلى الوالدين: ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وانفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. والوصية بالوالدين تأتي في القرآن الكريم غالبا بعد الأمر بعبادة الله وعدم الشرك به، كقوله تعالى: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. فهاتان الآيتان الكريمتان تصرحان بطاعة الوالدين والإحسان إليهما وعدم الإساءة لهما ولو بكلمة أف. ومن تمام إكرامهما أن قرن الله تعالى طاعته بطاعتهما كما في هاتين الآيتين وغيرهما، وشكره بشكرهما كما في موعظة لقمان: أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير، لأن لهما على الولد الفضل بعد الله سبحانه وتعالى في الولادة والتربية والرعاية. وفي طوايا الوصية بالوالدين نجده تعالى يخص الأم بالذكر دون الأب، في إشارة إلى ما ينتابها أثناء الحمل به من ضعف على ضعف الخلقي وسهر ومعاناة بعد الولادة وتعب عند الفطام عن الرضاعة. يقول تعالى: حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين، حيث خص الأم ب3 مراتب وللأب واحدة فجعل له الربع في المبارة. ولئن أعطى الله عز وجل للوالدين حق الإحسان إليهما والبر بهما، بل جعل أعظم أوجه الإنفاق ما كان عليهما، كما في قوله تعالى: ويسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلون من خير فإن الله به عليم. وجعل دخول الجنة مشروطا بالبر بهما وطاعتهما. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: رغم أنفي ثم رغم أنفي ثم رغم أنفي. قيل: من يا رسول الله؟ قال: من أدرك أبويه عند الكبر أحدهما أو كليهما فلم يدخل الجنة. فإنه في الآية الموالية
ينهى عن طاعتهما إن كان فيها شرك بالله وضلال، لأنه لا طاعة مطلقة إلا لله. فهذا بقوله وإن جاهدك على أن تشرك به ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا. فهذا أعدل موقف يأخذه الإنسان هنا، حيث يحتفظ بحق الله الذي هو الطاعة والعبادة الخالصة له، وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، وهو أولى وألزم، ولا يشهد بعض ما لأبويه من حقوق كالتلطف بهما والرفق بهما والإنفاق عليهما وإلانة القول والدعاء لهما. ثم يأتي الخطاب الإلهي في سياق مواعظ لقمان لابنه بأمره بالتزام جماعة المسلمين القائمين على الحق وعدم مفارقتهم، بقوله سبحانه واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. يأمره بالرجوع إلى المؤمنين التائبين المقلعين عن كثير من المنهيات التي منها عقوق الآباء، والذين يدعون إلى التوحيد والراجعين إلى الله في كل ما يصدر عنه. يزكي هذا المعنى قوله تعالى في سورة الكهف واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. وخلاف هذا مذموم وعاقبته وخيمة، لقوله تعالى الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. ثم ينتقل لقمان لابنه في موعظة أخرى نقلة بعيدة، بحيث يلفت نظره إلى شيء لا محالة أنه كائن، وهو يوم الحساب الذي ستعرض فيه أعمال الناس جميعا إلا من رحم الله، في قوله تعالى وإن تكن مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأتي بها الله إن الله لطيف خبير. فالآية تؤشر لأمرين هامين. الأمر الأول قدرة الله الخارقة النافذة إلى أعماق الكائنات كلها لا تخفى عليه خافية، والرقابة الدقيقة لكل أعماق الناس الصغيرة والكبيرة وتسجيلها عنده في كتاب معلوم. الأمر الثاني عدم استصغار الذنوب والاستهانة بالمعاصي، فمعظم النار من مستصغر الشرر، فالمعصية تبدأ صغيرة ثم ما تلبث أن تصير صاحبها إلى الهلاك في الدنيا والآخرة. كما أن الحسنة ولو كانت صغيرة لا يجب الاستهانة بها، فهي تثقل ميزان المؤمن وترتقي به من حال إلى حال أحسن. فهذه الموعظة تغرس في النفوس خشية الله وهيبته، وتقوي فيه عزيمة مراقبة الله عز وجل، لأنه متمكن من كل شيء ويعلم كل شيء علما كاشفا. عن الشرك وبين له قدرة الله الخارقة أمره بإقامة الصلاة. يا بني أقم الصلاة، لأنها توثق الصلة بالله عز وجل وتعزز مبدأ التوحيد الذي يقوم عليه الدين. وصيغة الأمر الواردة في موعظة لقمان لا تعني أداء الصلاة في أوقاتها المعروفة فقط، بل تعني المحافظة عليها وعدم تضييعها لفوائدها التي لا تحصى. ومن الثمار التي يجنيها المصلي في صلاتها الصلاح والتقوى، فيصير على آثارهما داعيا بالمعروف ناهيا عن المنكر، إن لم يكن بلسانه فبعمله وبما يجب الناس فيه من الأسوة الطيبة والقدوة الصالحة. ذلك أن الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر الواردين في موعظة لقمان لابنه هما من خصائص هذه الأمة، فهي مأمورة بذلك بالنص القرآني الذي يقول فيه رب العزة ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر لا يليقان إلا من عالم بحال وسياسة الناس. وليس الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر كلاما وعظيا يلقى هنا وهناك، إنما هما جهاد في سبيل الخير والحق والعدل باليد أو اللسان أو القلب. ثم إن الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر له تبعات جسام وتكاليف شاقة تحتاج إلى صبر وجلد شديدين. لذا نجد لقمان يعظ ابنه بل يأمره بالصبر بقوله واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور، حتى يستطيع التغلب على مشاق الدعوة إلى الله عز وجل كما صبر الأنبياء والرسل وهم جاءوا بدعوة التوحيد لكنهم قبلوا بالرفض والصبر. ولهذا اشترط العلماء للقيام بالأمر والنهي شروطا، منها صار لقمان الحكيم هذا الوصف السعر، وهو داء يعتري البعير فيلوي عنقه، حتى ينفر ابنه من هذه الخصلة القبيحة، وهي إمالة الخد عن الناس والإعراض عنهم لما فيه من كبر وازدراء. وفي الحديث كل صعاب ملعون، والكبر عاقبته سيئة والوعيد فيه شديد. ومن مشاعر التعالي والعجب أيضا التبختر في المشي،
مما يعزل الإنسان عن الناس ويعزل الناس عنه، ولا يكون من هذا إلا الجفاء ثم العداوة والبغضاء إضافة إلى غضب الله وسخطه. والمعنى في وعد لقمان لابنه أن يقبل على الناس تواضعا وحلما وتسامحا بغير ذلة ومهانة. على هذا الأساس أمر لقمان ابنه أن يجعل لمشيه هدفا يبغي الوصول إليه وتحقيقه في سكينة ووقار، لا يذوب لبيب المتماوتين ولا يذوب وثيب الشطار. لذلك قال الرسول صلى الله عليه وسلم: سرعة المشي تذهب بهاء المؤمن، لأن المشية القاصدة إلى هدف لا تتلكأ ولا تتخايل ولا تتبختر، وإنما تمضي لقصدها في بساطة وانطلاق. وبعدما بين لقمان ابنه المشية المعتدلة التي تكسب احترام الناس ومحبته في حضوره ويحفظونه في غيبته، دعاه إلى خفض الصوت وعدم الجر بالقول، وقال: واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير. جاء التحذير من رفع الصوت لما فيه من الأدب، تحذير من رفع الصوت لما فيه من سوء الأدب وعدم الثقة في النفس وعدم الاطمئنان إلى صدق ما يقول، فلا تجد أحدا يرفع صوته إلا شكا في كلامه وقيمة أفكاره وضعف في إقناع الطرف الآخر. أما المتيقن من قيمة أفكاره الواضح من كلامه المطمئن النفس فلا تجده يرفع صوته مع أي كان. ويشهد بهذا قوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. ونظر للأذى الذي يسببه رفع الصوت نعت الله سبحانه صاحبه بغير العاقل، فقال عز وجل: إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. ومن حكمة لقمان أنه جاء عقب ذمه لرفع الصوت بصورة غاية في البشاعة والقبح والنفور، حيث شبه رفع الصوت بنهيق الحمير. يقول قتادة: أقبح الأصوات صوت الحمير، أوله زفير وآخره شهيق، وهما صوت أهل النار. ويقول سفيان: سياق كل شيء تسبيح إلا نهيق الحمار. على العموم، لقد كان لقمان حكيما في مواعظه، بعيد النظر في تربيته، مقاصديا في تصحيحه، في نصحه وإرشاده، وضع كل شيء في مساره. فإذا تأملنا في مواعظه لابنه نجد أن تربية الأبناء تربية سليمة هي مسؤولية الآباء بالدرجة الأولى، وأنهم مسؤولون عن ذلك أمام الله عز وجل. يقول الإمام الغزالي: الصبي أمانة عند والديه، وقلبه الطاهر جوهرة نفيسة ساذجة خالية من كل نقش وصورة، وهو قابل لكل ما نقش ومائل إلى كل ما يمال به إليه. فإن عود الخير وعلمه ونشأ عليه سعد في الدنيا والآخرة، وشاركه في ثوابه أبوه وكل معلم مؤدب. وإن عود الشر وأهمل إهمال البهائم شقي وهلك، وكان الوزر في رقبة القيم عليه والوالي له. وقال عز وجل: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. ومهما كان الأب يصونه من نار الدنيا فأن يصونه من نار الآخرة أولى، فصيانته بأن يؤدبه ويهذبه ويعلمه محاسن الأخلاق ويحفظه من قرناء السوء، ولا يعوده التنعم ولا يحبب إليه الزينة والرفاهية فيضيع عمره في طلبها إذا كبر فيهلك هلاك الأبد، بل ينبغي أن يراقبه من أول أمره. فالجامع اليوم أفقر ما يكونون إلى تربية إيمانية صادقة تغسل قلوبهم من حب الدنيا ومن حب أنفسهم، وتأخذ بأيديهم إلى الله تبارك وتعالى، وتحررهم من العبودية للأشياء والأهواء وللأوهام، ليعتصموا بالعبودية لله وحده، وبذلك يطهرون قلوبهم من الشرك وقلوبهم من النفاق وألسنتهم من الكذب وأعينهم من الخيانة وأقوالهم من اللغو وعبادتهم من الرياء ومعاملتهم من الغش وحياتهم من التنظر. ممتن للجميع على حسن الاستماع، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزا الله خيرا أستاذ الدكتور أحمد نصري على الذي تفضل به، ومن بين ما تفضل به بضعة دقائق نوفرها إن شاء الله تعالى للمناقشة، يعني هذا مما توقعته. أنا أوفر عليكم الوقت وأحيل الكلمة عن طالبة الباحثة المجدة، كانت كتبت لي ورقة فيها بعض المعلومات عنها لا أدري أين هي موجودة. إذن هي طالبة باحثة بسلك دكتوراه بكلية الآداب والساينس، وهي أيضا عضو بمركز المقاصد للدراسات والبحوث، ولها مشاركات أسأل الله أن ينفع بها، ويتوقع لها يعني
مستقبل واعي من الناحية العلمية حسب ما أراد. أسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفع بها، ولا الكلمة في حدود 10 دقائق إن شاء الله تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الأتمان الأكملان على سيد الخلق وحبيب الحق وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا وبعد. أولا فيطيب لي أن أشكر الهيئات المنظمة لتنظيمهم هذه الدورة الثانية في مقاصد القرآن الكريم، كما يطيب لي أن أشكر أساتذتي الفضلاء الذين في هذه المدينة التي أخذت بها شهادة الإجازة، وأشكر الأساتذة هيئة التدريس الذين أسهموا في تنظيم هذه الدورة المباركة والذين استفدت ولا زلت وسأظل أستفيد منهم، فلكم مني جزيل الشكر والثناء. كما يطيب لي أن أعلق على بحث أستاذي الجليل الدكتور أحمد نصري حفظه الله، والذي تضمن فوائد جمة. وفقط للإشارة للأستاذ الكريم باب طويل في بحث هذا الموضوع، حيث اشتغل عليه في كتاب ألفه سنة 2012 بعنوان يعني في حجم أكبر توجيهات تربوية في مواعظ لقمان الحكيم، والكتاب من منشورات دار القلم بالرباط. فالأستاذ له باع كبير في هذا الموضوع وهو خبير في هذا الشأن. فوائد البحث كثيرة جدا، فالحديث عن التربية الراهنية خصوصا في العالمية حيث طغت الماديات، وحيث غابت النظرية الإسلامية التربوية، فما أحوجنا إلى صبر أغوار هذه النظرية والبدء بتأصيلها وتقعيدها بدءا من نصوص الوحي القرآن الكريم والسنة النبوية الشريفة. حتى لا أطيل عليكم سأنتقل مباشرة للملاحظات لأن فوائدها والبحث كثيرة جدا. البحث بعنوان المقاصد التربوية للقصص القرآني قصة لقمان الحكيم أنموذجا ما شكرا. كانت ملاحظتي أن هذا العنوان يستلزم أن يتكون البحث من شق نظري وشق تطبيقي. الشق النظري هو الحديث عن المقاصد التربوية للقصص القرآني بشكل عام، ثم الولوج بعد ذلك للشق التطبيقي أو الأمثلة انطلاقا من قصة لقمان الحكيم، والتي تفضل الأستاذ الكريم بتحليلها وبيانها تحليلا متميزا. لذلك فلما كان من وظائف المعقب أن ينظر أيضا في الأمور التي يراها يعني تتعلق بالعنوان، فأنا سأنهج منهجا بنائيا في التعقيب، وهو الحديث عن المقاصد التربوية في القرآن الكريم. وسأقدم بين أيديكم مجرد هيكل معرفي أولي يحتاج لمن يكسوه معرفة وعلما بالبحث في مقاصد التربوية في القرآن الكريم. أولا بحثت في الورقة التعقيبية مفهوم المقاصد التربوية، وقد نهجت فيه منهج الدراسة المصطلحية وأطلت فيه، لا أطيل عليكم. لكن عموما التربية تدل في اللغة على معاني كثيرة تدور كلها على النماء والزيادة، وقد كانت لهذه الدلالات تأثيرات على الدلالة الاصطلاحية لمصطلح التربية خصوصا في الدرس التربوي المعاصر، والتي اتجهت عموما إلى تعميق النظر في كيفية النماء وكيفية تربية الإنسان. هنا صارت مجموعة من تعريفات المدرسة التربوية، لأنتقل بعد ذلك إلى التعريف التركيبي للمقاصد التربوية. وقد اقترحت تعريفا إجرائيا أوليا يحتاج إلى مزيد سبك وتطوير، والتعريف المقترح هو الماثل بين أمامكم، وهو الغايات التي تهدف إلى تزكية الإنسان وتنميته. فالتربية ترتكز على الجانب الروحي وعلى الجانب المادي أيضا. وهنا ذكرت التزكية للحديث عن الجوانب الروحية للإنسان والتنمية، لأن إطلاقات التنمية اتجهت إلى الجوانب المادية، وإن كان الإطلاق الأصلي التنمية أنها تشمل الأمرين معا، لكنه كما قلت تعريف إجرائي يحتاج إلى مزيد تطوير. فانطلاقا من هذا التعريف يمكن أن نتحدث بشكل أولي عن بعض أقسام المقاصد التربوية. وهنا اقترحت فقط مجرد اقتراح أولي
المقاصد التزكوية، وهي المقاصد التي تغذي الجانب الروحي في الإنسان وتتأسس على مقتضيات الإيمان. ثم هناك المقاصد التنموية، وهي المقاصد التي تنمي الجانب الطيني في الإنسان، فالإنسان طين ونفخة من روح الله. وها هنا فتبين أمامنا أن خصوصية النظرية أو المقاصد التربوية الإسلامية أنها لا تركز فقط على البعد التنمية المادية، وإنما هي تنمية متأسسة ومتركزة على التزكية الروحية. وقد وقفت في الورقة نوعا ما عن بعض المقاصد التزكوية انطلاقا من مفهوم التزكية في القرآن الكريم وعلاقتها بالتربية. وأحب هنا الإشارة إلى أن التزكية جزء من التربية. في القرآن الكريم نجد وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. هنا جاء مصطلح التربية في علاقة الآباء بالأبناء، وأنيط دعاء الأبناء لآبائهم على الكبر بتربية الآباء لهم في الصغر. وأكيد أن التربية هنا لا يقصد بها فقط مجرد الأكل والشرب والتغذية، وإنما لأن هذه الأمور تشترك فيها جميع المخلوقات، وإنما التربية هنا تشمل التربية على مقتضيات الإيمان، ثم التربية بمعنى التغذية. ومن ثم كانت التزكية جوهر التربية الإسلامية، وهي التي تعطيها هذه الخصوصية. ثم هناك المقاصد التنموية، وكما قلت التنمية هنا ليست مقصودة بمعناها الغربي، وللأسف والتي اقتصرت دائما على الجوانب الاقتصادية في النظرية التنموية اليوم. لا أقصد بهذا لأن التنمية هنا ترتبط بالإنتاج، وهو تفسير مادي للتنمية ويمكننا في تشييع الإنسان، وإنما المقصود هنا التنمية الشاملة والتي ترتكز وتستند على معطى التزكية. ومن ثم فهذا الربط هو الذي يجعل فعل التربية فعلا ناجعا من شأنه أن يعدل هرم القيم في المجال التنموي اليوم. ومن بين الأمور التي ترتكز عليها المقاصد التنموية التعليم وسيلة ومقصد أيضا. لذلك فبعض أقسام المقاصد التربوية، هناك المقاصد التزكوية، المقاصد التنموية، ومنها أيضا المقاصد التثقيفية والتعليمية، وما أحوجنا اليوم إلى بحثها بتفصيل وبيانا وتأصيلا وتقعيدا بالتأسس على كليات الوحي، وبالاستفادة أيضا من النظريات التربوية الحديثة. هنا ننتقل المقاصد التربوية. ما هي مقاصد هذه المقاصد؟ التربية مقصد تشريعي وتكويني في آن واحد، حيث لا يختلف في أهمية التربية في الارتقاء بإنسانية الإنسان. وقد أثر عن الفيلسوف كانت كما هو ظاهر أمامكم أنه لا يصير الإنسان إنسانا إلا بالتربية. وقد فسر الأستاذ محمد قطب أيضا في منهاج التربية وقال بأن الإنسان بالتربية يصبح أكثر شفافية وأكثر إنسانية أيضا. هنا أيضا تحدثنا عن المقاصد التربوية انطلاقا على المستوى الفردي بترسيخ معاني الإيمان وتزكية الإنسان وإقامة العمران، واستندت أيضا على ما ذكره الأستاذ الجليل الدكتور مصطفى بن حمزة في كتابه مقاصد التربية الإسلامية، وأيضا ما ذكره الأستاذ الدكتور عبد الرحمن في كتابه المتميز من الإنسان الأبتر إلى الإنسان الكوثر. تحدثت في النقطة الرابعة عن بعض نماذج المقاصد التربوية، وهي التي فسرها الأستاذ الجليل، وهي مواعظ لقمان الحكيم، وهي في جلها مقاصد تزكوية ترتكز على الحديث على مقتضيات الإيمان بتحقيق التوحيد، يا بني لا تشرك بالله، إقامة الفرائض، يا بني أقم الصلاة، أيضا بالتركيز على مقتضيات الإحسان وتثبيت ركائز أخلاق بالصبر وغيرها. فهذه هي أهم معالم المقاصد التربوية، تحتاج إلى تطوير، تحتاج إلى إضافة، تحتاج إلى تقعيد، تحتاج إلى تأصيل، وهذا جهد الباحثين اليوم ليكسوا هذا الهيكل المعرفي معرفة وعلما. وشكر الله لكم حسن استماعكم وجميل إنصاتكم، والسلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خيرا، جزاك الله خيرا مرتين على الالتزام بالوقت، والحمد لله وفقنا في تدبير الوقت. نرجو أن يستمر هذا التوفيق في تدبير حصة المناقشة. بسم الله الرحمن الرحيم. ملاحظتي للعرض الثاني، فوجدت الحق لو يفصل الأخ قليلا في المقاصد التربوية ولم يعطيها حقها الكافي، وهو مركز على القصة، ولكن كان على الأقل يعطي المقصد العام أساسا قبل التفصيل، وهو بسط النماذج لتيسير أمر الهداية
لنفور الناس عادة من التكليف واستصعابه باعتباره كمقصد رئيسي بخصوص وصايا لقمان. وددت أيضا لو لم يقفز على مطلع الوصايا، لأنها بطبيعة الحال تبسط أمر الحكمة ويعني تبين حقيقته، على أن يرد أيضا بعض المعاني الغير الشرعية. مثلا عندما يقول القول والفقه والإصابة في القول في غير النبوة، فهذا يتعارض مع قول الله تعالى واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة. يعني إذا هنا الحكمة هي السنة على يعني إجماع، باعتبار أنه لم يكن في بيت النبوة غير القرآن وغير السنة. إذا فالحكمة في إكمال النفس بالشكر وإكمال الغير، ومن بينهم الأبناء بالنصح والتوجيه. لهذا الزمخشري نبه إلى أن الحكمة الأصلية والعلم الحقيقي هو العمل بهما وعبادة الله والشكر له. إذا يعني كان ممكن أن يبرر مفهوم الحكمة في المفهوم الإسلامي ارتباط العلم النافع بالعمل الصالح وشكر المنعم تعالى عليهما. فكل من أوتي الجمع بين عمل الأصلح بالتي هي أحسن والعلم الأنفع فقد أوتي الحكمة وشكرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا السادة الأساتذة والعلماء على هذه المداخلات القيمة. بعجالة اعتدنا دائما على سماع الخطاب النظري التأصيلي، هذا شيء جميل ومطلوب، ولكن المشكلة تكمن دائما في نظري في قضية التنزيل وسؤال كيف. مقصد الإصلاح أخذا من القرآن الكريم، كيف نوظف هذا المقصد ونحن في أمس الحاجة إليه، وما هي آثاره في الواقع؟ المقاصد التربوية للقصص القرآني، ما هي تجلياتها في الواقع، وكيف نستثمرها ونوظفها في مجال التربية بمختلف تجلياته، وخاصة في أيامنا هذه. وشكرا. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. شكرا للأستاذين والمعقبين. مقاصد القرآن ومقاصد الشريعة هي مسألة اعتبارية تتفاوت فيها اعتبارات العلماء والباحثين، وهي موضع بحث متجدد ودراسة متطورة هي للجامعيين وللطلاب وللمتخصصين. المسألة الثانية أن هذه المسألة مسألة يلاحظ فيها التداخل الموضوعي والمنهجي وفي بعض التفاصيل. هناك مقاصد القرآن وهناك مقاصد السنة، وهناك ما هو صلة بين السنة والقرآن في الموضوع المقاصدي. فالسنة تبين القرآن حكما ودليلا ومعنى ومقصودا وغاية ومنهجا لذلك، ولا يمكن للمقصد القرآني أن يبقى بمعزل عن بيان السنة في الموضوع المقاصدي لهذا البيان القرآني. فالصلة التبيينية بين القرآن والسنة في الموضوع المقاصدي بالقيمة نفسها في موضوع الفقه والأحكام وغير ذلك من التفاصيل والأسرار. مقاصد القرآن هي الإطار النظري الغائي الكلي المؤسس للإطار الغائي العملي المحكوم بالشريعة. الشريعة قوانين وصياغات ومقاربات، والشريعة إذن هي سنة وسيرة وقرآن، وهي كذلك ما يبنى على ذلك من استدعاء الإنسان الذي هو مجتهد، الذي هو مكلف، الذي هو مخالف في سياق زمان ومكان وبيئة وواقع وما إلى ذلك. فمقاصد الشريعة مقاصد هي منطلقة من مقاصد القرآن والسنة والسيرة، وهي إطار يتحرك فيه الجهد البشري. فهي إذا موضع برامج ومقاربات. لا يمكننا في هذه الدورة، وإن كان بعض الأخوة تحدثوا عن التنزيل، لا يمكننا في هذه الدورة وأمثالها نتحدث عن برامج تبنى على المقاصد، وإنما نتحدث عن محددات ومداخل للتطبيقات المقاصدية التي تأخذ مجالها بحسب المجتمعات والأنظمة والسياسات. أختم وأقول ما ذكره الأخوة من موضوع الحكمة، تعريف دقيق. الحكمة في مقابل الكتاب، الحكمة هي السنة، هي السيرة، هي هذا المعنى التطبيقي التنفيذي للمقاصد. كل هذا إخواني نحن نتحدث عن إطار الآن نظري فيه جانب من التطبيقات العامة، المداخل العامة، لكن التطبيقات الدقيقة والحقيقية توكل إلى الأحزاب، إلى الجمعيات، إلى الجامعات إلى غيرها. شكرا لكم. عندي فقط ملاحظة تدقيقية على العرض والصدح النصري من حيث العنوان ومن حيث المضمون. هو عنوان ورقته بالمقاصد التربوية
عنوان ورقته بالمقاصد التربوية للقصة القرآنية قصة لقمان نموذجا. والورقة ليس فيها مقاصد تربوية وإنما فيها مضامين تربوية، ولم نكن أمام قصة القرآنية، ولم نكن أمام قصة لقمان، وإنما كنا أمام موعظة لقمان. فهل موعظة لقمان بالمقاييس الفنية قصة؟ إذا لعل هناك وتجاوز في اعتبار موعظة لقمان قصة بالمفهوم الفني لمقومات ومكونات القصة. لا شك أن هذه موعظة لقمان غنية بالقيم، قيم الأبوة وقيم البنوة، ولا شك أن الفضاء القيمي هو الذي ينبغي أن تسبح فيه الأسرة، لأنه لا قيام للأسرة بدون قيم. وأيضا من مضامين القيم الأسرية التربية بالقدوة، لأن قوة الأسرة في القدوة والأسوة، ولا قيام للأسر وللأمم بدون قيم، لأن القيم قوام الأسر والأمم والسلام. بسم الله الرحمن الرحيم. الحقيقة جل ما أردت قوله قد كفاني معقبين، لكن قضية أساسية أردت أن لازم تذكر، وهي المصطلحين، مصطلح الترك ومصطلح الإصلاح. لهما مدلولان كعلمين، كممارستين، كنظريات مطروحة في العالم. فتمنيت لو أن الأخ المحاضر أن العنوان في الحقيقة هو يوحي بأنه ما أراد أن يقول، يعني أخذا من القرآن، وكأنه انتقاء لمصطلحات أو الألفاظ ومعانيها، وهذا يدخل في باب التفسير، وكما ذكر الأخ المعقب يدخل في علوم القرآن. أما قضية الإصلاح هي أردنا أنه مثلا أن تطرح الخلاصة تاع التجربة البشرية في عملية الإصلاح، اللي هي صيغة من صياغة المجتمعات. القرآن ماذا تميز أو بماذا تميز في هذا المجال، مجال الإصلاح وفق القرآن. والمنظور القرآني لا يقف عند ألفاظ الإصلاح والصلاح لا، المنظومة كمنظومة كاملة. كيف ينظر القرآن لهذا الإنسان؟ لماذا؟ لأن القضايا الإنسانية تعالج تفاعل الإنسان مع الطبيعة. كيف يتفاعل؟ تحللها وتركبها، سواء بنظرة القرآن لها نفس الشيء. القرآن الكريم يعالج لنا هذه القضايا. أما التربية نفس الشيء. بالنسبة للتربية نحن سنوات طويلة في جيلنا كان يدرس كتاب تربية الأولاد في الإسلام لعبد الله علوان رحمه الله، كأنه يعني لا شيء فوقه. لكن بعد طول زمن وتجربة وكذا اكتشفنا أنه كتاب فقه وليس كتاب تربية. التربية علم، لها قواعد، لها ضوابط. نريد أن نستنطق القرآن ونستخرج منه هذه الكنوز اللي فيها التربوية. أما التوجيهات والإشارات هذه هي فقهية في الحقيقة، منها ما هو دياني، منها ما هو قضائي، هذه كأمر آخر ككنز يبقى نستخرج منه. أما المسائل في الحقيقة لازم يكون كما نقولوا بالفرنسيس، يعني لازم شوية ميزانيمو، يعني رفع من مستوانا العقلي لإفادة العالم بما في القرآن من كنوز، ونحن يعني عايشين نتذوق طعمه والبشرية محرومة منه. وبارك الله فيكم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. أتقدم بالشكر الكبير لأستاذي زيد أبو شعرة، لأنه ذكرني بحصصه في المقاصد قبل عقد. يعني ولي سؤال فيما قدم فيه، وهو يعني يمكن أن نقول أن المآلات والمحال التي جاءت في العرض أنها تكون في ثلاثية، يعني النفس والآخر وما أمر به الله عز وجل. وهي ما يشار إليه في الآية التي يقول فيها عز وجل: لا يغير الله بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. ثم إشارة أخرى، يعني هي إشارة عامة بالنسبة للإخوة المعقبين وغيرهم، يعني التعقيد يحفظ للناس مقاماتهم أولا. لا يمكن أن نقول أن المعقب يبقى في مضمون المحاضرة، يعني لا يأتي بجديد ويقول أنه يعقب أو يدحض كل ما قيل. هذا أمر. الإشارة الثانية وهي أني أشيد بأختي جميلة، وهي طالبة باحثة مجدة، وهي الممثلة الوحيدة التي العنصر بالنسبة لي، مع أننا في زمن المناصرة السنوين. هناك
هناك يعني جزئية بالنسبة للأستاذ الذي تحدث عن المقصد القرآني. نجد أن المفسرين حقيقة قد اختلفوا في مقصد القصص القرآني باعتباره مقصدا أساسا أو عاما للقرآن الكريم، كان الإمام البقاع الذي يعتبر من أوائل الذي ألف في مقاصد الصور والذي قال أن مقاصد القرآن كلها محصورة في العقائد والأحكام والقصص، بينما نجد الإمام الغزالي قد اعتبر القصص القرآني تابعا ومتمم للمقاصد الأصلية، بينما من المعاصرين كذلك الذين أشاروا إلى أن قصص القرآن يعتبر مقصدا أصليا كالطاهر بن عاشور بعض رواد مدرسة المدار، لكن مثلا بالنسبة للشيخ شدود يعني اعتبر أن المقصد القصص القرآني هو وسيلة لتحقيق المقاصد التي ذكرها والتي اعتبرها عامة العقائد والأحكام والأخلاق، فاعتبرها وسيلة. يعني هنا يعني نجد أن إرادة القصص من خلال الصور القرآن الكريم إنما ترد بما يخدم غرض ومقصد الصورة، فهل هذا يعني يثبت أن القصص القرآني ليس أصلا إنما وسيلة فقط تخدم المقاصد القرآنية الأساسية؟ الأمر الثاني وهي الملاحظة التي كنت ادخرتها وسبقني إليها الأستاذ فريد شكري بالنسبة لمداخلة الأستاذ أحمد نصري، فعلا كنا مع وصايا لقمان ولم نكن مع القصص القرآني. القصص القرآني شيء آخر غير وصايا لقمان، فإذا ما قيل عن المقاصد التربوية للقصص القرآني كان غائبا تماما، بينما الكلام كان عن وصية لقمان أو وصايا لقمان، وبها اشتهرت هذه الوصايا، ولا شك أن فيها ما فيها من التوجيهات التربوية، هذا مسلم. لكن القصص القرآني شيء آخر. انصرفت الأمة مع الأسف الشديد في كثير من الحالات في الخوض في تفاصيله عوض البحث في مقاصده والاعتبار به، والحمد لله رب العالمين. أبدأ بالأستاذ أحمد نصري تأسيا بالأستاذ محمد سليم العواء. أبدأ بالمتدخل الثاني، تفضل أستاذ. شكرا أستاذ الرئيس وشكرا للجميع على التدخلات. كانت مهمة لو بالتعقيب، فنجد سعيد حقيقة هذه ثمار قد انتجتها شبكة الدراسات الإسلامية. والآن نقف يعني ما أريد قوله، أنا جد سعيد ومسرور يعني بتعقيب بنتي أقولها على هذه الملاحظات المهمة، وسأستفيد منها. كذلك أوجه تحية لجميع الأخوة المتدخلين والمعقبين والموجهين. فعلا أسلم بكثير مما جاء فيها إلى قضية القصة، يعني أن الذي تحدثت عنه أو أن السياق الذي وردت فيه مواعظ لقمان هي وردت في سياق قصة وليست يعني مقصودة لذاتها. ثم أن الداعي إلى هذه المواعظ، وأنا لا أريد أن أتقن لا سواء في الكتاب لا سواء في هذه المقالة، أن الداعي إلى الذي دعا لقمان الحكيم إلى هذه المواعظ هو ما رآه من انحراف، بعضهم سماه بانحراف عقلي من ابنه، وما رآه وبعضهم قال بانحراف خلقي، فأراد أن يسوي هذا الأمر بهذه التوجيهات التربوية. ولذلك لما القرآن يحكي في سورة سماها سورة لقمان، ويحكي عن قصة رجل لم يكن نبيا ولا رسولا، وإنما آتاه الله الحكمة فنطق بها وتسخرها يعني في انسجام تام يعني مع ما يجب أن تكون عليه التربية. كذلك أشكرهم لأني في حاجة إلى هذا التعقيب وإلى هذه المداخلات بهذا الشكل، خاصة أن أتطلع إلى وضع كتاب سميته هكذا ضوابط لتحصيل العلوم الشرعية، وأردت من خلال هذا أربط التربية بالتعليم، وما المصائب التي نراحلها اليوم لما غيب التربية عن التعليم، فأنتج التعليم ماذا؟ أنتج طبيبا جزارا، أنتج مهندسا يعني بالانحراف التربوية مالوا إلى الجانب الآخر وأنتجوا ما أنتج. ولذلك عندما غيبت التربية عن التعليم في حين يعني لما كانت التربية لصقة بالتعليم أنتجت علماء كبار يعني فلهذا أوجه تحية وأسلم للكثير مما ذكروه من ملاحظات وتوجيهات منهجية وفكرية. وهنا أتمثل دائما قولة الأستاذ الفاضل
أبصر شهيد وهو يوجهنا في البحث العلمي كان يقول دائما، وهذا وجه أيضا لطلبتي في القول: المجاملة في الدين كفر، والمجاملة في العلم نفاق. نكتفي بهذا والسلام عليكم.